ايه عمي نصوح، امرنا سيد راسي، اي خدمة امانة، اذا لازمك اي شي من عيوني، ها لا تستحي. تسلم الله يخليك، ما بدي غير سلامتك. حلفتك بالله قول لازمك شي، عيوني الك انا عمي نصوح. تسلم يا سيدي، ما بتقصر، الله يكتر من امثالك. مو لازمني شي الحمد لله. والله حاسك مستحي وما بدك تحكي، حلفتك بالله تقول شو لازمك. انا روحي الك مروحة وسناسل ظهري الك مسبحة سيد راسي، انا مثل اخوك، احكي لا تستحي. والله مالي عرفان شو بدي اقول لك يا صاحبي، انتزعت عندي الغسالة وبدي صلحها وما معي مصاري، لازمني شغلة 50,000 ورقة لآخر الشهر. والله لو معي من عيوني من عيوني ها تاخدهم، بس مثل مالك شايف الحالة دائرة ولا في شغل ولا في مصاري، وعم نقاقي ما عم نلاقي، تعرف انت. لكن ان شاء الله بتروح قتل. لكن ليش الك ساعة متحلفني شو بدك وشو لازمك؟ اذا ما معك سدني اياك وخراس، ضروري الفشخرة على الفاضي يعني. والمصيبة اني بعرفك شحاد منتوف وما معك تاكل، بقى لشو هالحكي الفاضي؟ لشو؟ ما حدا ضربك على ايدك وقال لك حليف العمى. المهم الشعور لك عمي، المهم الشعور. انت بدك مصاري okay، انا بدي مصاري okay، صرنا اثنين مناتيف على بعض، هيك بتحس انه الك سند بالحياة وبتتحسن نفسيتك وبتشرقب. يعني مو بس لحالك منتوف، لا في غيرك انتف واداء رقبة كمان. المهم الشعور لك عمي، المهم الشعور. سألني أنا. يا سلام، وهذا الشعور بيصلح الخسالة دخلك؟ لا ما بيصلح الخسالة، بس بيحسن لك نفسيتك وبيبعد عنك التصنج والاكتئاب وداء النقرزان والعياذ بالله، لأنه ما معك مصاري تصلح الخسالة يا حرام. ايوه معك حق، بصراحة تحسنت نفسيتي كتير هلا، وحاسس حالي اغنى واحد بالعالم كله لما عرفت انه غيري منتوف كمان واندبوري وما معه ياكل. لكن ان شاء الله بتروحوا قاتل على هالحكم، من وين بتجيبوها؟ من وين بتجيبوها؟ يخرب بيتكم. تركني بحالي لك عمي، الله يرضى عليك، رو من وشي هلا، رو رو رو، تيسر، لا تخليني ابتلى فيك هلا من غير شي فيوزاتي عم ياخدوا ويعطوا، رو. ايه مثل ما بدك. السلام عليكم، بس ما قلت لي لازمك شي عمي نصوح؟ والله من عيوني، ها من عيوني. لك خلص عاد، خلص خلص، يخرب بيتك ما تيسك صحي، لسه لازمك شي ولازمك شي، ولما تقول له لازمني بيقول لك ما معي. يا افتح بابك وافتخر يا سده وانستر. العمى. عجبكن الفيديو انت وياها؟ عجبكن؟ استنونا الحلقة الجاية، واعملوا like وسقف قضايق، واعملوا like وصبب قضايب، سقف سبب قضايب، سبب قض سبب. لك العمى في عيون عيونهم ما صعبة، يحطوا كلمة سهلة. ضروري الجحشنة يعني؟ ضروري. ليش الفلسفة؟ العمى. المهم في زر لونه احمر تحت مكتوب عليه هي الكلمة صبب قضايق، صبب قريش، يلي هو اشتراك، يعني اشترك، افقسوا لهذا الزر، فقس افقسوا على قناة عائلة نصوح، عائلتي يعني. يلا au revoir، السلام عليكم يعني بالانجليزي.